عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سعد الحجر من قناة صدى. النهارده إن شاء الله هناخد درس جديد من دروس أدوبي الفوتوشوب، يا ريت تركزوا معانا وما تبعدوش أي حتة تانية. النهارده هناخد درس مهم جدا اللي هو درس الألوان. الألوان أهم حاجة في التصميم. إزاي أختار اللون بقى بتاعتها؟ إزاي أنسق الألوان؟ إزاي أختار درجات قريبة من بعضها؟ وإيه هي الألوان أصلا؟ وبتتكون إزاي؟ طب المطابع بتشتغل إزاي؟ الألوان إزاي؟ الناس بتوع السوشيال ميديا والحاجات ديت بيشتغلوا إزاي؟ الحاجات دي كلها إن شاء الله موجودة النهارده معانا. ما تسيبش ولا لحظة في الفيديو. الفيديو ده مهم جدا. تنزل تحت ادينا السبسكرايب الحلو واللايك الجميل، ويلا بينا نبدأ الفيديو. وبسم الله هنبدأ درس الألوان. أي لون موجود في الدنيا أو أي صورة احنا بنشوفها بتكون متكونة من الألوان اللي قدامنا دي، واللي هي بريماري كولرز أو الألوان الأساسية: ريد، يلو، بلو. ريد أحمر، يلو أصفر، بلو أزرق. أي لون موجود في أي صورة هتلاقيه مكون من الألوان دي. الألوان دي لما بنخلطها بتدينا درجات ألوان تانية. يعني لو خلطنا الألوان الأساسية اللي هي الأصفر والأحمر والأزرق بتدينا درجات ألوان تانية زي البنفسجي والأورنج والجرين، أو البربل والأورنج والجرين. يعني لو خلطنا الأصفر مع الأحمر هيدينا أورنج، لو خلطنا الأحمر مع الأزرق هيدينا بنفسجي، لو خلطنا الأزرق مع الأصفر هيدينا جرين. وكل ما نخلط كل ما تدينا درجات أكتر من درجات الألوان لغاية ما نوصل لحاجة اسمها عجلة الألوان. طبعا احنا عندنا هنا الأصفر لون أساسي، الريد لون أساسي، البلو لون أساسي. أما الألوان اللي جنبها دي اللي هي البرتقاني والبرتقاني الوسط والبرتقاني الفاتح شوية، كل الألوان اللي بين الريد وبين اليولو هي ألوان فرعية. برضو اللي بين اليالو وبين البلو ألوان فرعية، الليموني والأخضر والأزرق اللي هو السيان. وبين البلو وبين الريد برضو ألوان تانية، العنابي والموف والكحلي أو البنفسجي برضو، لغاية ما بنوصل لحاجة اسمها عجلة الألوان اللي هي ألوان لا نهائية. عندنا الحيز الخارجي بتاع الألوان دي ألوان متشبعة، الساتوريشن فيها عالي. ساتوريشن يعني تشبع الألوان، والبرايتنس اللي هو درجة اللمعان بتاع الألوان. احنا لو جينا نختبر الألوان دي دلوقتي ونبص هنا، نضغط هنا، نجيب هنا كده عشان نشوف مع بعض، وجينا ضغطنا في أول حاجة هنا النقطة البيضة دي، هنيجي هنا على اليمين هنلاقي في حاجة اسمها HSB. الاتش اللي هي الهيو اللي هو اللون، الاس ساتوريشن اللي هو درجة تشبع اللون، البي البرايتنس درجة اللمعان. طبعا احنا هنا 0 اتش 0 اس، عندنا البرايتنس هو اللي 100%. البرايتنس اللي هو اللمعان هنا في الابيض 100%، بس مش موجود ساتوريشن، مش موجود لون اصلا. نطلع لبره شويه عن اللون الابيض ونضغط، هتدينا درجه لون دي اللي هي 306 دي، هي الهيو او درجه اللون. الساتوريشن بتاعها درجه التشبع 13، درجه قليله. اما ال 88 بتاعه البرايتنس اللي هو اللمعان درجته عاليه. ولو ضغطنا هنا في اخر حيز او اخر دوران قدامنا ده، ضغطنا في اي مكان هنلاقي هنا البرايتنس اللمعان قل، وهنا الساتوريشن زاد. ساتوريشن زاد يعني ساتوريشن، كل ما يزيد الساتوريشن يقل البرايتنس، وكل ما يقل البرايتنس يزيد الساتوريشن، والعكس صحيح. بطريقه اسهل ممكن نتكلم اسهل من كده شويه، الجزء اللي هو ناحيه السلايدر دهوت، السلايدر بتاع الالوان دهوت، تمام، السلايدر دهوت اي جزء ناحيته كده بيكون متشبع، الساتوريشن بتاعه عالي. لو مشينا كده هنلاقي ان الساتوريشن ثابت، كل ما نقرب منه كل ما الساتوريشن بتاعنا بيزيد او درجة تشبع اللون بتزيد، وكل ما نبعد عنه درجة التشبع بتاعته بتقل من 100% لصفر. طيب بالنسبة للبرايتنس، برايتنس من هنا من فوق 100% زي ما احنا شايفين اهيت، ومن تحت تفضل تمشي تنزل لغاية ما توصل للزيرو. كل ما نبعد من هنا من اليمين للشمال الساتوريشن بتاعنا بيقل، وكل ما ننزل من فوق لتحت البرايتنس بتاعنا بيقل. عندنا حاجة تانية اسمها دلالات الألوان. كل لون في الدنيا له دلالة أو له معنى. يعني أنت بتشوف الأحمر بيدل على الطاقة، على العنف، على الشغف، على الجوع. الزهري بيدل على الهدوء، على الأنوثة، على الحب، لون نسائي شوية. عندك البنفسجي
بتدل على الابداع، الكرامه، الطرف، الحكمه. بتاخد الالوان دي تخزنها في الذاكره بتاعتك على اساس تبقى فاهم انت بتشتغل على لون بيدل على ايه. يعني الازرق مثلا بيدل على الثقه، النظافه، السلام، الولاء، الطمانينه. الاخضر بيدل على الجشع والثراء والطبيعه والهدوء. الاصفر بيدل على الجبن والحذر والسعاده والاشراق والتفاؤل. البرتقالي بيدل على الصحه والطاقه والدفء والحماس والاثاره. هي مش شرط كل الدلالات دي، ممكن تدل على حاجات تانية كمان. يعني مثلا البرتقالي والأصفر بيدلوا على الصيف. يعني انت لما تبقى في الصيف بيبقى في ألوان كده مبهجة زي الأصفر، الأحمر، البرتقاني، الألوان اللي هي مزهزهة شوية. لكن في فصل الشتاء بتبقى العملية إيه بقى؟ الألوان الغامقة شوية، الألوان اللي هي مطفية شوية. يعني احنا لو جبنا عجلة الألوان دي وقسمناها نصين نلاقي الألوان اللي على اليمين دي ألوان مبهجة شوية، يعني فيها بهجة وفيها فرح، فيها صيف، فيها فصل الصيف. اما الالوان اللي هي على الشمال دي تحس فيها شويه برود في فصل الشتاء، فصل الخريف. هي الالوان هي اللي بتدل على نفسها وبتدل على الشيء اللي هي بتستخدم فيه. عندنا نظامين للالوان، نظام CMYK ونظام RGB. نظام الار جي بي اللي هو الريد والجرين والبلو، دي الوان الشاشه. يعني الوان بتستخدم في تابلت، في موبايل، في شاشه كمبيوتر، في شاشه تلفزيون. وكميه الالوان اللي في الار جي بي اكتر بكتير جدا من الالوان اللي موجوده في CMYK. الالوان، الفرق بين الالوان CMYK والار جي بي في الطباعه عامه. اولا الار جي بي يعني في الطباعه ما بتطلعش مظبوطه. انت لو صدرت الملف بتاعك للمطبعه بصيغه الار جي بي هتطلع الوان مختلفه جدا عن اللي انت عايزها او اللي انت مصممها، لان الالوان دي بتستخدم في السوشيال ميديا بس. يعني عايز تعمل بوست فيسبوك، تعمل حاجه انستجرام، تعمل حاجه لليوتيوب، حتى في الفيديوهات والحاجات دي ما ينفعش تستخدم الا صيغه الار جي بي. اما بالنسبه للطباعه اللي هو CMYK، دي الوان سيان، ماجنتا، يالو، بلاك. انت لما تيجي هنا وتخلط الماجنتا مع اليالو بيدي لك احمر، خلطت الاصفر مع السيان بيديك اخضر، خلطت السيان مع الماجنتا بيديك ازرق. كل ده انت لو خلطتهم كلهم في بعض بيدي لك اللون الاسود. تاكد من النظام الالوان ده ازاي؟ احنا لو فتحنا هنا كده جبنا دي هنا كده، طبعا احنا اشتغلنا على الار جي بي اول مره، دلوقتي نشتغل على CMYK. هنلاقي هنا كده في سيان، ماجنتا، يالو، كي اللي هو البلاك، سيان اللي هو الازرق، الماجنتا الاحمر، اليالو الاصفر، الكي اللي هو البلاك. لو جينا هنا كده في الاخر خالص هنا كده وخلينا القيم دي كلها كده زيرو، يعني ابيض، يعني مفيش لون. لكن لو حطينا قيمه هنا لما تكتب هنا ب 100% في السيان هتدي لك درجه السيان 100%. ولو جينا هنا في الماجنتا عملنا 100 هتدي لك 100، تدي لك درجه الماجنتا مظبوطه. انا عايز اخلط الماجنتا مع الاصفر، اعمل ايه؟ 100 اصفر و100 ماجنتا. عندنا 100 ماجنتا وادي 100 اصفر بتدينا الاحمر. انا عايز اخلط لون سيان مع لون يالو عشان اجيب الدرجه الاخضر دي. نشوف اليالو فين، اليالو اللي هو الاصفر والسيان فوق. طيب نشيل، نخلي ده زيرو، نخلي ده 100، هتدينا درجة اللون اللي في الوسط. نفس التكرار برضو، احنا لو عملنا السيان 100% وجينا على الماجنتا وعملنا 100 هتدينا درجة الازرق. طيب احنا هم كلهم بقى مع بعض لو ضربناهم في الخلاط يدينا اسود، طبعا اسود كمان معاهم، بلاك معاهم، خلاص كده عطتنا درجة البلاك. نظام الالوان CMYK في الطباعة بيستخدموا حاجة اسمها زنكات او حاجه اسمها CTB. الزنكات والCTB كل لون من الالوان دي، الالوان اللي قدامنا دي، بيخش المكنه لوحده، بيتعمل له زنكه وبتتلف على الضرفيل بتاع حاجه اسمها ضرفيل، بتتلف عليه في مكنه الطباعه، وبيضيف اللون ده عامل زي العجينه كده، بينضاف فيه مكان للحبر جنب الزنكه، والمكنه بتسحب الورق وتلف وتطبع الزنكه دي، بتطبع لون واحد. بعد كده بتخش تاني الورقه هي بتخش وتاخد مثلا السيان، وتاخد برضو الحبر بتاع السيان درجه اللون اللي هي بتاع السيان، وبعد كده بتخش وبتاخد الاصفر، وفي الاخر بتاخد الاسود. نثبت دي ازاي؟ نشوف مع بعض كده. ده بوستر فيلم جايبينه من على النت عشوائي، جبناه من على النت طبعا جاي بصيغه الار جي بي. في عندنا هنا حاجه اسمها شانل، فين مش موجوده؟ لا موجوده هنا. لو ما لقيتش الشانل من هنا هتيجي هنا على الويندو وتلاقي شانل، تضغط عليها تظهر لك هنا. هتلاقي القنوات بتاعتنا هنا، الشانل بتاعنا هنا ريد، جرين، بلو. ما ينفعش يتطبع اصلا لانه مش هيبقى بنفس درجه الالوان اللي قدامنا دي. بنحول الصوره دي، طبعا احنا في التصميم لازم نبدا CMYK، لكن احنا بنحول الصوره دي CMYK عشان نثبت لكم بس ازاي بيشتغلوا بيها في المطابع. باجي هنا على قائمه ايمج واخش على مود، واجي هنا كل مود قدامي. هنا طبعا هي على RGB، بضغط
على CMYK كلر بيتحول قدامي لسيان، ماجنتا، يالو، بلاك. عشان نوصل للشكل الرئيسي دهوت انت بتطفي ده كله كده. ده الاسود لما نديله اصفر يخش المكنه ياخد اصفر بيبقى بالشكل ده، نديله ماجنتا بيبقى بالشكل ده، نطبع فوقه السيان خلاص بياخد درجه اللون بتاعته. طب ايه الفرق ما بين الوان CMYK في الطباعه والوان الRGB؟ عشان لما تيجي تشتغل لازم تفتح ملف في الاول خالص، تفتح حاجه الملف يكون الامتداد بتاعه او الصيغه بتاعته او الكالر مود بتاعه CMYK. طبعا احنا هنا في RGB، لا احنا بنخليها CMYK ونقول كرييت ايا كان المقاس. احنا معانا مقاس هنا هو CMYK. طيب انا ممكن افتح مقاس تاني واختار الRGB كرييت. عندي ملف CMYK وعندي ملف RGB. انا لو اخترت مثلا اللون ازرق، جيت علمت كده وقمت حاطط اللون الت باك سبيس، اللون زاهري زي الفل وبيلمع وحاجه، اجيب CMYK كده وبرده الت باك سبيس. الله، اللون راح فين؟ مش اللون ده اللي انا اخترته، مش اللون ده اللي انا عايزه. عشان تصدر التصميم بتاعك تفتح الملف الاول CMYK، ان انت تدي الالوان اللي انت عايزها بدرجات. تضغط كده وتيجي على CMYK. انا عايز ازرق، الازرق مثلا 100 فوق اللي هو السيان، وباجي هنا مثلا من 80 او 85 وانت رايح كده تبدا تديك الازرق. لو قلت الت باك سبيس هو ده الازرق في الطباعه. طب انا عايز اقل من كده شويه، بقلل 70 مثلا الت باك سبيس، بتديني درجه لون. حلو الكلام. طيب انا عايز احمر، لما اخش كده واجيب الاحمر زي ما احنا شغالين كده الت باك سبيس، هو احمر بس مش الاحمر اللي هيطلع لك، يعني هتلاقي احمر كده ايه بهتان. لو ضغطت هنا هتلاقي علامه الايرور دي او علامه التعجب دي، المثلث ده. لو ضغطت هنا كده هيروح هو هنا للاحمر المظبوط. تمام، احنا مش هنصعب الامور عليه، بس انا بقول لك ان في فرق بين الطباعه CMYK وبين الطباعه الRGB، لان مفيش حاجه اسمها طباعه RGB، لان اي مطبعه في الدنيا بتستخدم زنكات 4 لون. طب ما انت ممكن تقول لي ده في طباعه 6 لون وفي طباعه 5 لون. هنيجي للنقطه المهمه بقى. في حاجه عندنا هنا اسمها الالوان البانتون. الالوان البانتون بتيجي مثلا شركه بتقول لك انا عايزه لون اسمه كذا او رقمه كذا، في موقع اسمه بانتون بيخش عليه وبيقول لك انا عايز الدرجه دي. طيب هو لو ساب لك الحريه ان انت تختار للوجو بتاعه او للشركه بتاعته لون معين، بتخش انت على الموقع وبتختار كذا لون. مثلا هو طالب ازرق مثلا بدرجه معينه، بلو بدرجه معينه، فانت بتقول له انا عندي كذا اختيار، انت اختار منهم اللون اللي يعجبك. لو استقر عليه بتبدا تضيف اللون دهوت للشغل. لو هو عايز لون واحد ماشي، عايز لونين ماشي، مفيش اي مشكله. بس طبعا دول بيزيدوا في تكلفه الطباعه. يعني انت بتطبع CMYK 4 زنكات وكده، لكن انت دي هتبقى زنكه لوحدها. ايه الشركات اللي اشتغلت بكده او شركات الاتصالات؟ عندنا مثلا شركه وي، الوان خاصه بيها، واخده اللون الموف بدرجتين، درجه فاتح ودرجه غامق، وعامله كونتراست بين التكست وبين الباك جراوند بتاعها، كونتراست عالي شويه بحيث ان هم يبينوا التكست بتاعهم. وهنا عاملين الالوان بتاعت اللوجو اللي فوق باقل ساتوريشن، اقل تشبع، عشان الارضيه غامقه فيها كونتراست، وهنا اقل شويه في التشبع، بحيث ان هم يبينوا بعض، في تضاد بين الارضيه وبين اللوجو يبين الاختلاف وبين اللوجو. لو جينا فودافون مختاره لون واحد، باندو درجه لون معينه في الاحمر، مش اي احمر عادي على فكره. عندك اورانج برضو نفس الدرجه، يعني دي درجه لون برتقاني، برتقاني. يعني انت لازم تعجب بيها، لازم تلفت نظرك. يعني انا كمصمم بادئ وعايز اظبط الالوان بتاعتي، وعايز يعني ابين شغل كويس وبتاع، وابان قدام العميل بتاعي ان انا الواني كويسه وبعرف اختار وانسق واظبط. طبعا المحترفين او الناس اللي اشتغلت بقى لها سنه واثنين وثلاثه خلاص هو اتعود، يعني عارف ازاي يختار اللون الخاص بالمطعم، ازاي يختار اللون الخاص بشركه زي سوبر ماركت. انا كمبتدئ باجي كده اهوت واخد اعمل حاجه اسمها باليت الوان. مثلا انا هشتغل على الاحمر، مثلا بجيب الاحمر، اخد الدرجه بتاعت الاحمر وابدا اعمل كذا. انا مثلا عايز اشتغل بلونين، عايز اشتغل بثلاثه واربعه، بجيبهم في جنب كده اهوت، واجي احنا خدنا الاحمر ده، باجي على ده واضغط كده ضغطتين واخش ايه اللي يمشي معايا. بختار مثلا الاحمر هنا، بختار معاه داكن. الداكن ده طبعا لما بننزل لتحت بيروح البرايتنس بتاعنا بينزل، بيقل اهو. باخد مثلا الدرجه دي واقول اوكي، واجي على هنا
انا عايز الدرجه الام ايه، درجه الباك جراوند، الخلفيه الكبيره بتاعتنا هتبقى درجتها ايه. بقى مثلا لو خدت مثلا هاخد اللون ده، تمام، اجي هنا كده واختار اللون اللي انا عايزه، واجي على الارضيه الت باك سبيس، خدنا الارضيه كلها درجه اللون الغامقه. طيب انا عايز اكسر اللون ده، لازم اللون ده ينكسر شويه. اعمل ايه؟ اخد مثلا الاحمر اللي احنا اخترناه في الاول دهوت مثلا، واجيب البروش بتاعتي واجي هنا كده اعمل لاير جديد من هنا من الزائد ده، اعمل لاير جديد واضغط. طيب واجي كده بالمفتول وابدا اكبر كده، اعطتني شكل فيه بعد شويه او فيه عمق شويه. انا عايز اعمل تكست. ايه التكست اللي يمشي على الارضيه دي؟ الارضيه دي غامقه، في فتحه، في كونتراست عالي فيها. انا عايز حاجه تمشي عليها، دي قاعده تمشي عليها في البدايه، وبعد كده انت اتفرج كتير على تصميمات، وخش على اليوتيوب وخش على النت ودور واتفرج، عينيك غزي عينيك لغايه ما انت تبدا يبقى لك انت شكل. هنيجي هنا كده ونختار مثلا لون ابيض، نيجي هنا نحط الابيض بتاعنا في الباليت اهو. طبعا وانت شغال كده تبدا تكتشف لوحدك الالوان بتاعتك، تمام. طيب ايه اللي هيمشي عليها كمان؟ ممكن الاصفر. اختار الاصفر. الاصفر فين؟ طبعا انت لو عايز تشتغل صح بتجيب هنا الاول كده وعلى الابيض، تشتغل على الابيض على ورقه على ميه بيضاء كده، تجيب على الابيض وتيجي هنا على السي ام واي كي وتشوف الاصفر فين. اليالو اهو، اليالو 100%، واقول اوكي. طبعا ايه اللي يمشي تاني؟ ممكن الاسود، بضغط كده واسحب. طب الاسود ما هو هنا 90، لا ما انت معاك حاجات هنا مكمله للون، مش هيطلع اسود 100%، ما تقلقش. دي من خبره الشغل. وطبعا انت لو شغال في مطبعه بيكون افضل، يعني انت لو بتطبع الشغل بتاعك بيطبع قدامك بيكون افضل، لان انت ممكن تعمل تصميم ما يطلعش نفس درجة اللون، فتبدأ انت تعدل على المكنة الطباعة بتاعتك، لان كل مكنة طباعة انت ممكن تحط مثلا الكارت بتاعك، تبعت الكارت بتاعك لمطبعة، اللي هي مطبعتنا مثلا مطبعة الحجر مثلا، اطبعها لك تمام، هتبقى واخدة غامق شوية مثلا، تروح لفلان التاني اي مطبعة تانية سين ايا كانت هتلاقيها فاتحة شوية. فانت كل مطبعة بتديك اللون بتاعك بشكل مختلف، بس فروق بسيطة، لكن الزبون العادي مش هيلاحظها، لكن انت كمصمم بعينك انت هتلاحظها. عايزين الاسود، اوكي اسود، اجي هنا اخد المربع بتاعي كده واملاه اسود، يبقى انا كده كونت الالوان اللي انا هشتغل منها. احنا اشتغلنا من اللون ده واشتغلنا من اللون ده، ابدا اشتغل بقى من الاصفر ومن الاحمر في الايه، في التتر اللي هو العنوان او كبير التصميم، اللي هو عنوان التصميم، مش عنوان الادريس بتاعه، لا العنوان بتاع التصميم، التايتل بتاعه. اجي هنا مثلا اكتب اي حاجه إن كانت، اجي هنا بالشرنوبي، خلاص انا كبرت الشرنوبي تمام زي الفل. شرنوبي حلو. الشرنوبي مطفيه، ما ينفعش اخلي الاسود هو اساسي، لان الاسود بيبقى مطفي شويه. ما انا ممكن اعمل له ستروك من هنا ويبان وكل حاجه، لكن ما هوش باين قوي. طبعا احنا مش بنصمم على فكره، انا بكلمك عن الالوان وطريقه اختيارها. انت ممكن تحط ابيض او اصفر في العنوان الرئيسي. نضغط كده ونختار الاصفر بتاعنا ده، واقدر هنا برضو اروح واغير نوع الخط بتاعي اللي انا عايزه. شرنوبي فيه كونتراست عالي كده وفي اشعاع كده، في برايتنس عالي، ابدا اطفيه السنه، اديله ستروك. الاسود مثلا يبدا يبان معانا، ممكن اديله كمان دروب شادو كده، العنوان بتاعي بدا يبان. الخطوه اللي بعد كده التيتل الصغير اللي اقل منه بقى، نكتب مثلا للمشويات. كلمة للمشويات دي هتبقى أصغر شوية، يعني لازم تبقى أصغر من كلمة الشرنوب. كنترول تي. احنا ممكن نسيب المشويات بالأصفر برضه، لو هنكتب مثلا إدارة فلان أو رقم تليفون أو حاجة بلون تاني، لكن عشان يحصل كونتراست بينهم الاثنين أو هما الاثنين يبرزوا بعض بتغير اللون. على فكرة أنا بغير لك اللون من كذا مكان عشان برضه إن تثبت في دماغك إن في كذا مكان لتغيير الألوان. كلر أوفرلي، واختار الأبيض بيبان قدامي الابيض مع الاصفر. لو هكتب مثلا حاجه تانية باخد الت واسحب كده، واخد مثلا 05. على فكره مش رقم تليفون اللي انا كاتب كده يعني عشان ما حدش بس يرزل على الرقم. ممكن اخليه بلون تاني، اجي على الكالر اوفرلي ده واختار الاسود، واجي هنا على الستروك واغيره بقى لون تاني عشان يبرز الاسود، اخليه ابيض مثلا. انا بعمل لك ده كله عشان في النهايه اقول لك ان انت كمصمم مبتدئ او كراجل عايز تبقى مصمم، المفروض تعمل حاجه بالشكل ده كده جنبك، بحيث ان انت تقدر تظبط الالوان بتاعه شغلك وتختار وتجرب، تبقى معاك تمام. ناقص حاجه واحده معانا النهارده، اللي هي مواقع بتساعدك ان انت تختار الالوان، وبتديك باليت فيها تدريجات لونيه كلها بتليق مع بعضها.
هسيب لكم اللينكات بتاعت المواقع ديت في الديسكريبشن. بس ما تنسوش بقى يا جماعة، يعني احنا عايزين برضو تفاعل على القناة، كومنتات، لايكات، اشتراكات، سبسكرايب، يعني عشان بس لو انتوا اجانب وكده. وفي نهاية الفيديو بقول لكم يا رب تكونوا استفدتوا حاجة من الفيديو ده. بتمنى منكم ان انتوا تدعموا القناة، لايك وشير وسبسكرايب، فعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت التواب الرحيم، وربنا يجعله في ميزان حسناتنا جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.